من اكثر الاسباب اللي بتعمل لنا مشاكل والام وحتى طقطقه بالركبه اللي هو الباتيلر ديفيشن. صابونه الركبه لها مسار بتمشي فيه، نتيجه عدم الاتزان العضلي الصابونه هاي بتنحرف عن المسار تبعها، فبصير في عندنا الام وطقطقه، خصوصا لما نيجي نطلع وننزل الدرج. هاي صابونه الركبه ماسك فيها الكوادروسبس اللي هي العضله الرباعيه. باغلب الحالات بيكون عندنا العضلات الخارجيه مشدودين والعضلات الداخليه هون بيكون فيها ضعف، فمشان هيك الصابونه بتنحرف عن المسار تبعها وبتصير تطقطق وتعمل لنا الام بالركبه. وبهذا الفيديو بدي اعطيكم تمارين تعملوهم بالبيت حتى نخفف من هاي الالام. اول تمرين لازم نعمله حتى نحفز العضلات الداخليه هون، نعمل اكسترنال روتيشن، نرفع رجلنا بهذا الشكل، راح نحس صار في عندنا انقباض بالعضله الداخليه هون. بنضلنا ثابتين 5 ثواني، بنعيد هذا التمرين من 10 الى 15 تكرار. التمرين الثاني باستخدام الفوم رولر، بنخليها عند الجزء الخارجي، ومن هاي الوضعيه بنحرك حالنا لمده دقيقه. طبعا راح نحس بوجع عند الجهه الخارجيه واحنا بنعمل التمرين، هذا ناتج من الشد العضلي في هاي المنطقه. واهم شيء لازم ننتبه عليه انه ما ننزل باتجاه الركبه لتحت للاخر حتى ما يصير في عندنا الام بمنطقه الركبه. ننزل لفوق الركبه 10 سم 15 سم حتى ما نأذي ركبتنا، والف سلامه للجميع.